انت قلت انك عايز تعمل دويتو مع الفنانه صابرين. عملت زمان. عايز تعيد التجربه ليه يعني؟ والله انا بشوف ان صابرين فنانه متميزه جدا ومقنعه جدا في كل حالاتها. انت عندك خطه معينه للخوض في الاتجاه ده، ولا انت ماشي وفقا لنظام؟ يعني لما تقول انك طبعا الفنانه صابرين دلوقتي فنانه محجبه بتمثل صحيح وبتمارس الفن وممكن تغني اعتقد يعني. انت شايف انه ده هيمثل اضافه انه مطرب زي محمد ثروت بتاريخه الكبير وباتجاهه بعد ما لمع وسطع بشده في نصف من شعبان في مارينا ويقف مع فنانه محجبه يغنوا، يعمل تغييره في الواقع الفني اللي موجود؟ يعني هو بس بيبقى شكل جديد، شكل يمكن يعني يضيف حاجه للحاله الفنيه اللي احنا فيها، علاوه على ان انا اشتغلت قبل كده مع صابرين مسلسل قصه الاستاذ انيس منصور اللي هو هي وغيرها، فيعني استطيع معاها ان انا اعمل حاجه لها قيمه يعني. قول لي، احنا في رمضان ايه اشهر اغنيه في رمضان اترسخت جواك يعني من الطفوله وحاب يعني بتدندنها بقى وبتغنيها لوحدك؟ يعني طبعا اغاني رمضان كتيره اكيد. هي انا طبعا وغيري رمضان جانا. يعني لو ما كانش الاستاذ عبد المطلب عمل في الدنيا اي اغاني، كفايه رمضان جانا. بقى لها 100 رمضان بتتقال، مش كده؟ طبعا. بالنسبه للعيد طبعا يا ليله العيد مهما عملت من اغاني بيظل الاغنيتين دول هم رمضان وهم العيد. لكن انا عملت اغاني رمضان، عملت اغنيه للاستاذ صلاح جاهين كلمات ولحنها الاستاذ ابراهيم رجب اسمها يا سلام على مصر ولياليها، رمضان بصحيح تلاقيه فيها. احنا نحب عملي على طول يعني لما نتكلم عملي. يا رب تقبل منا صيامنا يا رب، وتطرح البركة في أيامنا يا رب، حقق بجاه النبي أحلامنا، حقق بجاه النبي أحلامنا يا رب يا رب. رمضان في الشتاء رمضان في الصيف، يجي ونقابله كأعظم ضيف، ويعدي بسرعة كأنه طيف، من قبل ما نكرمه أكرمنا. لولا تقاليد رمضان والعيد، لولا تقاليد رمضان والعيد، ولاد بتسيح وحوي يا وحوي إياحة، وبعود الأيام يا شهر الإسلام. جميل هايل. قول لي الاغاني زي رمضان جانا وغيرها يعني ويا ليله العيد بتترسخ في اذهان الناس، انت شايف مش بس لانها ممكن تكون مخدومه كويس يعني الكلمات كويسه واللحن كويس والاداء كويس، ولا في يعني اغنيه بتبقى لان في الحاح عليها يعني بتتذاع كتير؟ الالحاح مهم جدا جدا في حياه الاغنيه. يعني الاغنيه لها حياه، يطول عمرها الالحاح حتى لو وحشه. يعني ما بالك بقى اذا كانت حلوه. بالظبط كده، زي رمضان جانا. زي رمضان جانا. يبقى سمعنا رمضان جانا بقى. رمضان جانا وفرحنا بو بعد غيابه، وبقاله زمان غنوا معايا شهر بطوله، غنوا قولوا أهلا رمضان رمضان جانا. هتخليني اغير الكارير كده يا ريت. قول لي، عايز اسالك سؤال بصراحه كده، ان في احساس عند المراقبين واللي بيتابعوا الحاله الفنيه ان الناس اصحاب الاصوات المميزه مهضوم حقهم او مظلومين او ما سعوش كفايه، يعني اللي بيقدروا يتنقلوا من مقام موسيقي الى مقام موسيقي، اللي فضلوا حريصين على نوعيه معينه من اللحن والتوزيع من جهه والكلمات من جهه. ده صح؟ انتوا اتظلمتوا يعني؟
مش احنا قلنا هتكلم بصراحه. يعني انا عايز اقول لك على حاجه. كل وقت وله اذان، او كل وقت وله متطلبات، وما تزعلش اذا كنت انت موهوب، لانه ادام الايام اكدت موهبتك وبشهاده الناس اللي على الاقل لهم قيمه في الحياه، فما تزعلش. كون ان متطلبات الوقت مش بتاعتك ده مش موضوعك، لان انا صاحب مقوله بقول ان الموهوب الارض كلها ملكه. يعني انا النهارده، يعني انت النهارده في شغلتك دي تقدر تشتغل في اي تلفزيون، انا اقدر اغني في اي حته. لكن اذا كان الوقت بتاع انصاف الموهوبين او بتاع اشياء ما ترضيش موهبتك او ما ترضيش قدراتك، ما تزعلش. زي ايه ما يرضيش موهبتك ولا قدراتك؟ يعني الجو ايه اللي ما تقدرش يعني انه تعمله؟ النهارده الزيوع والانتشار يكون لحاجه ملهاش قيمه، بس عشان اكون مؤدب. يعني في الطرب، يعني في الغنى، في الطرب وفي غير الطرب. لا، في الطرب يعني والغنى ممكن ايه يعني إيه اللي انت ما تقبلش بيه؟ يعني انت شايف ايه بيعمله غيرك وحقق بيه انتشار قوي وموجود على طول على الساحه، انت ما تقدرش تعمله؟ كلمه ملهاش معنى، لحن دمه تقيل او سخيف، يعتمد على مثلا ايماءه مش مظبوطه، حاجه محرضه، لان الفن محرض، خلي بالك. الفن محرض جدا. ومن 70-80 سنه لما السيده ام كلثوم غنت لامير الشعراء احمد شوقي، يمكن كانت نسبه الاميه اكتر في مصر، لكن كان الامي بيغني بالعربي الفصيح. فمش مش مقياس انك تقول لي المعمول ده بيحاكي التقدم اللي حاصل او الاب تو ديت او ده التطور. لا، مش ده التطور طبعا يعني.